احمر لكن حوالين الشفايف ابيض. ايش احمر؟ اصفر. شحم لكن وشه من كتر الحزق كونجستد. ولاقي مامته تقول لي ده بنازل براز لونه احمر زي الجيلي. اجي مصوتها ده emergency. ده intestinal obstruction وايمرجنسي لو سبت العيان هيموت. needs immediate interference. ده مش هزار ابدا. ها؟ اما انا قلت لك اهو جاسترونترايتس. طب ايش له علاقه؟ لما يحصل جاسترونترايتس الانتستين مش انت لما يجي لك اسهال بيجي لك مغص صح ولا لا؟ مغص. المغص ده من ايه؟ الانتستين بتكون شاح عشان الميكروب اللي جوه ده هو تفضيه نمره واحد عشان ده ديفنس ميكانيزم، وثانيا فيها انفلاميشن فبيحصل كونتراكشن سمول انتستين. فلو كانت اكسسيف كونتراكشن يجي الاليم داخل في الايه؟ داخل في الكود. وذلك افتر اتاكس اوف جاسترونترايتس ده ممكن يحصل without gastroenteritis due to congenital anomaly. لكن لازم ابقى في دماغي هذا الطفل الغلبان ممكن يحصل له interception. وريد كارنجيري indicates interception. والinterception is an emergency. وما فيهاش هزار. مش عارف ده عنده interception. طب اقعد يا ست شويه بس ما اكشف على الباقيين. لغايه ما ايه الطفل ايه؟ interception. لا دي emergency. سنة obstruction. وليه كاركترستيك معينه بتعرفوها بعد ما تاخدوا اطفال. وابص الاقي عشان هنا هو السيكا مترفعه لفوق الاقي الرايت سايد اوف ذا ابدومين امتي فاضي. والكولون كله واخد الليفت سايد. عامل سكافويد ابدومين. الاقي دي صفطه ودي بارزه. والاقي الانتستينال موفمنت باينه. طيب interception الباص ده طفل صغير ممكن يجي at any age سن قبل 2 years يعني 6 months 1 year. نيجي لواحد تاني بقى عنده 80 سنة الاكستريميتي الثانية بقى برضه ما حدش احسن من حد. الصغير برضه بيجيله والكبير بيجيله. ابص الاقي عيان عنده 80 سنة ويوجوالي عيان على كده للاسف الشديد. وابص الاقي جاي بالانتستينال اوبستراكشن. عارفين يعني ايه انسان اوبستراكشن؟ يعني انسداد معه. انسان اوبستراكشن دي حاجة ضخمة جدا. دي emergency من ضمن الحاجات اللي هي emergency intestinal obstruction. ابص الاقي هذا العيان الكولون دوت البلف الكولون بتاعه طويل وليه لونج ميزنتري. ونتيجة هذا ابص الاقي السموم كولون يلف على نفسه. معرفش يلف على نفسه ازاي، ارسمها ازاي؟ عقد كده اهوت، عقد اهي وده ريز الكولون عشان كده سموها الفولفولاس. فولفولاس يعني حاجة بتلف على نفسها. عاوز صغير احيانا يقعد ايه يقلدوا عربيه فو او فولفو يعني فولفو. usually due to and has a long mesentery the ventral column will rotate along itself makes marks. هيتقطع مين؟ البلاد سبلاي اللي رايح للكولون. ولو سبته يعمل جنرين في الفنترال كولون.
but it is also an emergency. لازم افتح والف البتاع تاني عكس اللف بتاعه. فولفرا وانت ايه؟ ما انت مثبتين. بعدين لما بتلفيه ترجعيه بيرجع تاني زي عادي. تيجي جايبه مسمار، عارفه مسمار؟ تيجي مثبته القوانين الناحيه دي الناحيه الثانيه مش شافوش يعني ايه؟ ليه؟ ما هو ده السيجمويد كل حته من القولون عامله كده اهوت وطويله وده لها ميزن. فنتيجه حركتها ممكن تلف على الاكسس ده. البلاد فيسل داخله من هنا. يوجوالي مع الايج مفيش طفل بيجيله فولفراس ومفيش واحد في الميدل ايج بيجيله فولفراس، لكن يوجوالي انت يوجوالي يمكن عشان السبورت بتاع الفات، يمكن عشان يعني نصيب، يمكن عشان برضه ايه الدكاتره يستلزموا هيك لسه الدين يعني مصائب القوم من التقاوم الكوني فولفراس. نيجي فيري كومن حاجه تحصل فيري كومن. ابص الاقي ده هاخد مقطع في الكون وخاصه تيجي في الديسندنج كون. الديسندنج كون ده اهو معظم المصايب فيه لانه نارور. لو خدت مقطع فيه هبص الاقي ده الكون اهوت وعند القولون متغطي 2 layers of muscle في سيركلر ماسل لير، واللونجيتيودنال لير عامله ايه؟ بان تينيا كولاي صح؟ مش ده القولون؟ تينيا كولاي سيركلر، لكن اللونجيتيودنال عامله تينيا كولاي. البلاد فيسل بتدخل القولون ما بين التو تينيا كولاي كده. وهنا ابنس بالفايكي مهم، لكن البلاد فيسل بتيجي داخله في المنطقه دهيت ومختلفه لغايه ما توصل للميكون. صح كده؟ طيب نفترض ان واحد او واحده عندها كونستيبيشن وكرونيك، يعني بقى سنين كونستيبيشن. فالكونستيبيشن ده هي هبص الاقي البريشر انسايد ذا كولون از انكريز. كونستيبيشن معناها البريشر جوه انكريز، لان الستول موجود في هذا الكولون فترات طويله، ممكن يقعد مثلا 10 سنين. لا مش 10 سنين يعني. فلما بيقعد فتره طويله البريشر جوه الكولون والانكريز. ليه بقى؟ لان الكولون بيحاول يعمل بريستالسيس فبيكونتراكت تو ايفاكيويت ذيس ستول، لكن ما بيتحركش. بس القولون ان ا كونتينيوس كونتراكشن، فكونتينيوس كونتراكشن يزود البريشر جوه زي السباستيك كولون، قولون العصب spastic which is very common. ابص على spastic colon في contraction لهذا الديسندنج كولون، ولاقي الديسندنج كولون لما اعمل له اشعه الاقيه رفيع لانه contracted بس ineffective. فلما يحصل له سبازم او كونتراكشن البريشر جوه لازم يزيد، عشان ده فوليوم، قلل الفوليوم يزيد البريشر. قانون ايه؟ قانون ايه انت عارف؟ قانون ايه ده؟ قانون ايه؟ هو قانون وخلاص، قانون كتير. ولذلك الناس اللي عندهم بس الكولون الاقي دايما بين في الليفت سايد بتاع الكولون.
عند السن ولا معاهم كونستيبيشن وكرونيك كونستيبيشن، لان هذا البريشر البريستال ساعتها انفكتيف بريستال. فبص على البريشر بيزيد هنا اهو، الاقي نتيجه الكرونيك بريشر انكريز بريشر the mucous membrane lining the colon will herniate through الاوبننج اللي داخل فيها البلاد فيسل. هرنيات، هرنيات يعني ايه؟ مش في ساعات بتعملوا بالونه البين، عارفين البين؟ ماستيكا، ساعات ماستيكا وتقولوا انا اعمل كده اهو بقول لك اهو. الدولة ديت هرنيشن للماستيكا فور يور ماوث اوتسايد. فهنا برضه الميوكس ممبرين والهرنيات لايك ماستيكا. وبص الاقي واحده هنا اهوت وبلاد في بلاد بس الناحيه ديت كمان، ودي هنا اهوت ودي هنا اهوت في بلاد بس داخل من هنا كمان، ولاقي الميوكس ممبرين هرنيتنج اوتسايد عامل بوكيتس زي الابندكس بالظبط، وبيسموها داي فيرتيك يو لو ديس. دايفرتيكولم يعني ايه؟ باوش ده اهو، ده دايفرتيكولم، دايفرتيكولم يعني باوش، دايفرتيكولم. Diverticulosis يعني باوش كتيرة جدا. This is a very common in constipating patient and in spastic cold. ودي مشكلة كبيرة على فكرة، لأنه ممكن يحصل فيها inflammation. Diverticulitis وتعمل زي الابندكس بالظبط. الاقي بين وسيفير بين وريباوند وتندر وجار، لان هذا الميوكس ممبرين رفيع، فلو حصل فيه انفلاميشن ممكن يرابشر بيرفوريشن ويعمل لي بيرتنايتس. دايفرتيكلوز فيري كومن. دايفرتيكلوز لا ما بتساعدوش السانجيشن، لا الميوكس ممبرين هو اللي طالع من الفتح. لا بس الميوكس ممبرين مش قوي يعني، انما الارض داخل قوي. Diverticulosis. لازم اعرف برضه diverticulosis is very common in the ascending colon in chronic constipating patients. Diverticulum of the mucous membrane at the site where the blood vessels enter the colon in between the longitudinal muscles. Herniation is very common. Diverticulum is very common. Diverticulitis is also very common. سامع الباوتش هذا هيرجع يدخل، يعني يدخل يخرج ولا بس هيدخل؟ اللي حصل يدخل ازاي؟ الا لو واحد دخل جوه الابدومن وجاب منظار وشاف الدايفرتيكلوز ودي مدخله بالراحه كده ودي طالع تاني، بعد ما يطلع تاني يبقى يعني ده بالكود ما عملوش حاجه، لازم تشيل الكود، تشيل الكود الحته من السجن بالكود اللي هي مليانه دايفرتيكلوز، لان الدايفرتيكلوز sometimes it's a pre-cancerous condition. pre-cancerous لذلك الناس اللي عندهم chronic constipation وspastic colon are more liable for developing carcinoma of the colon. مش شرط يجيله لكن are more vulnerable to the carcinoma of the colon. لازم اعرف السبسكريبشن، لازم اعرف فولفولاس، ولازم اعرف الايه؟ الدايفرتيكلوز.